السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلشي يكون على ما يرام ان شاء الله. سمحوا لينا على هذا الغياب الطويل، رجعنا ان شاء الله بفيديو جديد اللي غادي نتحدثوا فيه على الاثمنه ديال بعض الطيور الزينه والسبب ديال ارتفاع الاسعار ديالها ان شاء الله. كما كنلاحظوا هاد الايام ولينا كنشوفوا الطيور ارتفع الثمن ديالهم الى اثمنه خياليه. ونبداو ان شاء الله باول طائر اللي هو البيروش نورمال كما كنعرفوا. بالنسبه للاثمنه ديال البيروش نورمال اخوتي، سواء الاوبالين سواء الباندد سواء الدايلوت سواء الجريوين، هادو اثمنه ديالهم كيبقى، سواء النورمال الاسترالي كيبقى الثمن ديالهم كيتراوح ما بين 50 درهم حتى 70 درهم للبياسة. بالنسبة للطائر ديال الإينو، راه الثمن ديالو كيتراوح ما بين 80 درهم حتى 100 درهم بياسة. بالنسبة للكوبلا راه 220 درهم حتى 250 درهم للكوبلا، سواء الألبينو ولا اللوتينو ولا الكريمينو. هذا هو الثمن اللي كاين، بحالو بحال الباندد بحال. بالنسبه للانو بوحدو والباندد والاوبالين هذوك راه كيبقى يتراوح الثمن ديالهم ما بين 50 حتى ل 70 درهم. وبالنسبه للخوت السبانجل سينجل فاكتور، الثمن ديال البياسه كيتراوح ما بين 150 حتى ل 200 درهم على حسب الرمش. الا كان الرمش باهت راه 150، رمش زوين وحتى الكولور راه كيلعب دور كيوصل حتى لديك 200 درهم. الكوبلا راه ما بين 300 حتى 400 درهم. هذا هو الثمن اللي كاين. كنلاحظوا راه هاد الايام مني دخلت هاد كورونا ولاو شي اثمنه خياليه ودخلوا لهاد المجال ديال الولاعه شي نصابه وشي مخربقين باساس غير باش يبزنزوا في الفراخ. ما مولوع ما كينتج منه ما والو، كيشري بثمن وكيبيع بالدوبل ديالو. هذا هو الهدف ديالو هو الربح صافي. هادشي علاش داخل هاد الولاعه. لذلك ديما نلقى شي بياسه زايده على الثمن الاعتيادي ما عندي ما ندير بها. نفضل نقلب ونشري البياسه بثمن زوين وما نشريهاش بثمن غالي. الا شريتيها بثمن غالي راه بحال كدعم دوك النصابه، والله يدي مخله. بالنسبه للهوغو، الهوغو في النورمال الثمن ديال البياسه كيتراوح ما بين 250 حتى ل 300 درهم. الكوبله في الهوغو النورمال راه كدير 600 درهم حتى ل 650. بالنسبه للهوغو في السبانجل سينجل فاكتور ولا الدوبل راه كيتراوح الثمن ديالها ما بين 700 حتى ل 900 درهم. هذا هو الثمن اللي كاين اخويا. بالنسبه للهوغو كاين اللي كيجيب لك بياسة يقول لك حقه ما حقه راه فيها الفراشات واعرة. لا هذا راه نورمال وفيه الفراشات بزاف، راه الثمن ديالو 500 درهم. لا لا خو، الشي النورمال في الهوغو الى عيق كيوصل 350 درهم للبياسة. هذا هو الحد الاقصى في النورمال. اما الطفرات الاخرين راه الثمن كيتزاد. بالنسبه لاخوان الزبره، ولينا كنشوفوا بزاف ديال الاخوان كيغلوا الزبره. الزبره ولاو دايرين لها شي اثمنه خياليه. كوبله ديال الزبره ولات 200 درهم 120. الزبره راه حنا في البدايه ديال الكورونا راه بعناها ب 50 درهم 60 درهم وشكون بغاها. ولا دابا بحال حنا ولينا كندعموهم. ملي كتجي انت كتلقى كوبله ديال الزبره ب 120 كتعطيه 120 بحال كدعمو. مرة أخرى تاني غادي يدبر على كوبلا يشريها ب80 درهم ويعاود فيها البيع ب120 وهو اللي رابح. ديما الإخوان لقى شي كوبلا شي بياسة سوا بيرو سوا كانار سوا زيبرا سوا أي نوع في الطيور زيادة على الثمن المنطقي اللي كنعرف عليها، ما عندي ما ندير بها. عندي الربح نقلب على شي بياسة اللي هي عارف الثمن ديالها وغنلقاها بالثمن اللي على بالي، ماشي نمشي نلقاها بشي ثمن خيالي. بالنسبه للاخوان ندوزو ان شاء الله للكالوبسيت. الكالوبسيت ولاو فيه شي مخربقين وشي عباقرة ديال العصر الحجري، ولا كيجي كيقول لك هذا حبشي مدريسي كيدير كيفعل ب1000 درهم. راه لا يمكن اخي الكريم. كالوبسيت حبشي مدريسي وصل 1000 درهم. كالوبسيت سوا لوتينو سوا حبشي سوا ايزابيل سوا بايت راه واخا يكون مدريسي راه الثمن الحد الاقصى ديال البياسه مدريسيه راه ما تفوتش 600 درهم. شحال كيخسر عليه هو؟ افانتايا ب 180 والفرخ ب 250، راه الماكسيموم راه 500 درهم. راه داك هو الثمن قام. بالنسبه للكار ديال الكالوبسيت حبشي صوفاج راه الثمن ديالو 250 درهم. اما بالنسبه البياسه ديال لوتينو في
في الكالوبسيت راه الثمن ديالها كيتراوح ما بين 300 درهم حتى ل 350 على حسب البياسة. الكوبلا راه تقدر تطيح فيها ب 600 درهم، 650 حتى ل 700. هذا هو الثمن اللي كاين. ماشي يجي يقول لك واحد حقه ما حقه راه الفراخ قلالو ولا حقه كثروا نتاوي على الذكور هادشي علاش غاليه. ما كايناش ديك القضيه خوتي. ديما كنعاود نكررها، الا لقيتي البياسه زايده على الثمن ديالها نفضل اخويا تمشي تقلب وتاخدها بالثمن اللي معقول وما تاخدهاش بالغلا، راح حيت كدعم دوك الناس باش يزيدوا يغلوا ديك البياسات. بالنسبه للالبينو في الكالوبسيت ولينا كنشوفوا شي اثمنه غير منطقيه ما كيتقبلهاش العقل. البياسه وصلت ل 17000 ريال، حنا كنا كناخدو غير ب 300 درهم للبياسه، حاليا ولا داير 17000 ريال للبياس. الثمن ديال الكالوبسيت الالبينو الحقيقي واللي منطقي واللي كنعرفوه كاملين من شحال هادي هو كيتراوح ما بين 400 درهم حتى ل 500 درهم للبياسه. ديما كنكرر خوتي، تلقاو شي بياسه زايده على الثمن ديالها ما عندك ما دير بها. نفضل كما قلت لكم حتى ترخص ديك البياسه ولا نقلب على شي حاجه اللي رخيصه. بالنسبه للايزابيل والبايد والوايت فيس راه كيتراوح الثمن ديال الايزابيل والبايد ما بين 250 حتى 300. الوايت فيس يقدر يوصل حتى 350 للبياسه. ندوزو دابا الكاكاريكي. الكاكاريكي في اللوتينو الكوبلا كيتراوح الثمن ديالها ما بين 1200 درهم حتى 1300 درهم. هذه بالنسبه للوتينو. كما قلت لكم اخوتي راه كاينين دابا اللي موصلين، هذا وصلوا هذا اللوتين وصلوا ل 1300 1500 وصلوا ل 40000 ريال، راه ثمن غير منطقي. بالنسبه للكاكاريكي في الخضر راه الثمن ديال الكوبلا كيتراوح ما بين 900 درهم حتى ل 1000 درهم، يعني بثمن 500 درهم للبياسه. هذا هو الثمن اللي كاين. وندوزو اخوتي ان شاء الله للطائر الكروبيو. بالنسبه للاخوان الطائر الكروبيو كما كتشوفوا في الفيديو كيبان لكم واحد البياسه تما في الخضر، هذا كيتسمى نورمال. بالنسبه لهذاك النورمال الثمن ديالو ديال الكوبلا كيتراوح ما بين 1000 درهم حتى ل 1100 درهم. اما بالنسبه لذاك الصفر يقدر يوصل حتى لديك 1300 درهم للكوبلا 1400. هذا هو الثمن اللي كاين. الماكسيمو داك اللون الاخضر نورمال راه الحد الاقصى ديالو 1100 درهم حاليا. ما هو راه كان تقريبا كدير الكوبلا 1000 درهم. بالنسبه للاخوان ليزان سيبارابل الثمن ديال الكوبلا كيتراوح ما بين 300 250 حتى 300 درهم. يسر الله امركم وتحياتي الى فيديو القادم.